القصيدة كنت بعايدها، ما قدرت أعايدها إلا أني أشعل ضلوعي من عيوني وعايدها بعد ما أشوف الله. ضلوعي يعني. يقول: إذا هالقلب ما ينبض معاليقه على الميعاد، إذا هالقلب ما ينبض معاليقه على الميعاد، أنا وشلون روحي في دروب المجد صعدها. مشيت لا معايا إلا جروح بالدروب جداد، ومعايا شيمة ترقى على ضلوعي تهودها. رقيت جروح وخليت الصبر فوق الجروح ضماد، أنا لا قلت ضمدها، أنا أعرف كيف ضمدها. تثور الخيل من قلبي وأقول إن الهقاوي جياد، وشوف القلب من دم الجدود يفور يلكدها. يا أما موت من سيف الشعر يحيني للميلاد، يا أما النفس في صمت الشعور تموت وأغمدها. أنا البارح يناديني النعاس ولا يجيني رقاد، سهرت أنوم القمرة على عيوني وقعدها. من بلاد قلايدها النجم في جيدها وقاد، وعرفت أن السما تاخذ من بلادي قلايدها. وضوى هذا السهر يمشي على هذا الجفن بركات، يموجنا الغلا ويطيح من جفني على يدها. وشوف الليل يترامى على هذا البلاد والسواد، وشوف القلب من دم الجدود يفور يركدها. أحبك يا عطر عمري وطلعت عمري بالأعياد، أنا هم تكسر ضلوعي في عيد جيت موقدها. وقول العيد فيك بخير لأنك خير كل بلاد، وجيب أيام خير سنين عيدي وفيك عايدها. لأنك دنيا الدنيا ومنك ترتوي الأوراد، لأنك أرض كل الأرض ولا غيرك يوردها. وحتى الغيمة من تلمح يدينك تحضن الرعاد، تبي تنزل عليك من الوله تروي تنهدها. ألا يا دار يا بنت الهقاوي وهقوة الأجداد، ألا يا بنت من روحه في عيونك يبددها. عفيفة لا قعد وجه الفجر من خشية العباد، يطيح الليل لارتفعت بذكر الله مساجدها. هي الرفعة من شموخ السجود وجبهة الأسياد، أبوها لو يسجدها الوجه الله سجدها. يرتبها الفجر في فوضة طيوره ويبكي بعاد، ويتنهد على شمس تجي من أصبع تشهدها. وتفوح الشمس إذا صبح المدارس يحضن الأولاد، ومن بنت رمت كف الوداع بعين والدها. صباح الأرض يا أرض العزاوي وعزوة الأسياد، صباح المجد يا دار الجدود وهقوة سيدها. عزيزة حرة ما ترضى تلامس كفها الأصفاد، تحط الموت في روح الكفوف اللي تقيدها. عنيدة لركبت راس الحرايب تلتهب بعناد، تمر مثل الحرايق في هشيم الحرب ترمدها. أصيلة مضمرة مجد تقود المجد ما تنقاد، تمر مثل الوميض ولا قدرت عيني تجودها. مثل ما مرت البارح مثل ما مرت وشبت عيوني بداخل الميعاد، أنا قلت أشعل ضلوعي من عيوني وعايد.